السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. اليوم إن شاء الله وتكملة للدروس اللي بدراها ديال لي بريبوزيسيون حروف الجر وللأهمية ديالهم القصوى في اللغة الفرنسية. غادي نكملوا إن شاء الله معكم هاد الدروس، واليوم إن شاء الله غادي نطرقوا لا بريبوزيسيون بار، حرف الجر بار. حرف الجر بار كيتستعمل بشكل كبير في اللغة الفرنسية. غادي نعطيكم لي كا لي بلو importants où on utilise la préposition par. Alors أول حالة إمتى كنستعملوا لا préposition par، حاولوا أنكم تدونوا إخواني أخواتي هاد الأمور، هي في الحالة ديال la voix passive. La voix passive. La voix passive. هاد لا فوا باسيف و لا فوا اكتيف مازال ما شفناهمش في القناه. ان شاء الله دابا ندير لكم درس خاص بلا فوا باسيف و لا فوا اكتيف. دابا غادي تشوفوا غير امتى نستعملوه با. الوغ لا فوا باسيف شنو هي؟ لا فوا باسيف هي فاش كيكون كنعرفوا بان الجمله العاديه لو سوجي سي لوي كي في لاكسيون، الفاعل هو اللي كيدير لاكسيون. ولكن في لا فوا باسيف لو سوجي سوبي لاكسيون، لو سوجي هو اللي كيدار عليه لاكسيون. ان بتيت اكزومبل باش تفهموا مزيان. احمد ياكل وجبته، ولا الوجبه، ياكل الوجبه. هذه لا فوا اكتيف. الا بغينا نردوها لا فوا باسيف غادي نقولوا الوجبه اكلت من طرف احمد. هذه هي لا فوا باسيف. الوغ هاد من طرف غتولي بار، Alors on va traduire la première phrase. On va dire Ahmed mange le repas. Ahmed يأكل الوجبة. Le repas. الوجبة هي le repas. Alors on a الوجبة. Donc je vais commencer par le complément d'objet direct. Le repas est manger. ما تنتبهوش le verbe changement du temps. دابا نشوفوها في درس مقبل ان شاء الله. Et manger من طرف par أحمد. alors هذه هي الحالة الأولى فين كنستعملو لا بريبوزيسيون par، هي في لا فوا باسيف. لا فوا باسيف من طرف. الحالة الثانية فين كنستعملو لا بريبوزيسيون par هي في الحالة ديال لو باساج، الممر. Le passage. Alors le passage, الممر. مثلا بغيت نقول سأدخل من الباب. الممر هو الباب. C'est bon. سأدخل من الباب. Alors je dis je rentre. سأدخل ولا أدخل الآن. أدخل من الباب par la porte. Je jette un coup d'œil par la fenêtre. ألقي نظرة من النافذة. C'est bon. Je viens à Casa. Je viens à Casa. مثلا انا فاس وغنجي لكازا، غناخذ الممر ديال مكناس، ندوز عليه من مكناس. دونك جو في دير جو فيان ا كازا بار مكناس. صافي دير غادي نمر من مكناس. هادوما لي كا اللي كنستعملو فيهم بار هو لو باساج. الحالة الثانية. الحالة الثالثة هو ان مويان. شي أداة ولا وسيلة في لي مويان وفي لي زوتي. لو مويان من طرف ولا عن طريق. سي بون. باغ اكزومبل توصلت، اسمحوا لي ما بقاش نكتب هذا. جي reçu une lettre.
توصلت برسالة بواسطة البريد par la poste. Par la poste. J'espère que c'est clair. Par la poste. Ou bien j'ai reçu un cadeau par avion. Mais بواسطة الطائرة ainsi de suite. هذه الحالة الثالثة. الحالة الرابعة هي في التصنيف. فاش كنبغيو نصنفو ولا كنفلتريو لو كلاسمون ولا لو فلتراج لو كلاسمون التصنيف. باغ اكزومبل في شي قسم نقولوا في واحد لا ليست لي زيليف سون كلاسي باغ اج. باغ اكزومبل الاطفال ولا التلاميذ لي زيليف سون كلاسي باغ اكزومبل باغ اج بالسن ديالهم ولا باغ اوردر الفابيتيك بالحروف الابجديه. سي كلير. ولا مثلا لي شامبيون سون كلاسي باغ لور فيكتوار. الابطال مصنفين بعدد المرات اللي فازوا فيها. سي كلير. الوغ هنا كنستعملو باغ في لو كلاسمون ولا في لو فيلتراج. سي كلير. ولا لي gens qui sont invités sont venus par âge par exemple ainsi de suite. Alors فاش تلقاو par كنستعملوها في الفلتراج ولا في لو كلاسمون. alors الحالة الخامسة هي كنستعملوها dans de nombreuses actions كيكونوا دائما مرادفين ل certaines expressions. par exemple des expressions كيكونوا دائما موراهم par des expressions كيكون دائما مرادف معهم par on dit par exemple على سبيل المثال. c'est bon. par exemple par hasard صدفة par hasard. c'est bon. par coïncidence حتى هي كتجي بصدفة. par cœur j'ai appris le cœur j'ai appris la leçon par cœur عن ظهر قلب. يعني كنستعملو دائما par précéder هاد les expressions par derrière. il est arrivé par derrière. c'est bon. هادو كتكون دائما مسبوقين par كنستعملوه avant هاد لي زيكسبرسيون هاد. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس المتعلق بلا بريبوزيسيون باغ. غير اضافه الله يجازيكم بخير بان ماشي دائما ولا ماشي هادو هما الحالات الخاصه اللي كنستعملوا فيهم باغ. كاين دوطخ اكسبسيون. انا حاولت ما امكن نعطيكم لي زوتيليزاسيون لي بلو او بيان لي كا لي بلو امبورطون. ومع مرور الوقت ان شاء الله غنضبطوا جميع الحالات الاخرى. كنشكركم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.